طبعا عيوني، حززني واحمسني. الله يبعدني ويسعدني. يا ساتر. ولك ابني، وين الشاي؟ نص ساعة ويوصلك الشاي. ولك ابني، بنص ساعة حمدية جابت لي توم واجت. ابو غايب، غير انت غالي علي واصب لك من راس القوري. عبي طماطة. حززني واحمسني. الله يبعدني ويسعدني. شنو هاي عمي؟ شنو هاي؟ والله تعال، صدق هذا جاجي. هسه ما ادري ايش كنت بهاي الشغله، هسه دعوفه، هسه عندي شغله الك تطق بيها والله. ايه. صدقني وانت ما محلفني، اخليك تطق بيها. ايه. اخليك وين ما تفوت يصيحوا لك استاذ. ايه. طماطة، هاي وين جايك؟ يعني عيوني. هسه هذا تمام. احلى شاي لابو غايب، بس لا يزعل علينا. من يزعل عليك؟ ابو غايب عمي، شوي انا والله بالناس، يكفي كذب، يكفي الواقع. هاي ايش بيك يا معود؟ هسه دعوف الطماطة. حززني واحمسني. الله يبعدني ويسعدني. هسه اللي يعزيك من هذا، اريدك تسمعني وتفتح لي اذاناتك زين. ايه، ما عندك switch؟ لا والله ما عندي، شو تسوي بيه؟ اعرف افتح اذاناتي. ادري اذاناتك سلك وتدور لك مفتاح. مو انت تقول افتح اذاناتك؟ شلون افتح اذاناتي اذا ما عندي switch؟ يا اخي مو هيجي، ابو غالب، انت فهمته غلط، هو يقصد اسمع ايش راح يفهمك. اسمع ايش راح يقول. بالضبط. اللي يقول هيجي، لا ليش يقول لي افتح اذاناتك؟ يعني غير اقول لك افتح اذانك حتى تصغي الي. زين، اني اصديق مي بارد مي حار. هذا احكي وياه. معود، عوفه. افهمني يا عيوني، اني اريد اسوي شيء مرموق بالمجتمع بحركه جدا بسيطه. مرموق وحركه جدا بسيطه؟ اقول لك، انت فانوس علاء السحري لو مصباح علاء الدين؟ ولا بابا، فهمني زين بابا، شوف هذا الشيء. يا معود ابو غانم، تريد الصدق انا كل شيء ما مفهم عليك، احكي لنا من القلم العريض. يعني القلم العريض، قلم مال صبر، قلم مال جكهمة، يعني والله دوختوني، انا ما شايف قلم عليه. بابا، هذا كلها تحكي بيه. يعني كلها تحكي بالقلم العريض؟ ايش عبالك انت؟ انا ما شايفه. ولا انا شايفه. هاي بابا، هذا هو اللي صاحبهم. هسه ما علينا، معقول انت ما استوعبتني؟ هسه هذا ما علينا بيه، بس انت والله ما اخفي لك سر يا ابو غانم، انا ما مستوعبك وهالايام جاي انسى. ابو غالب مرتب. صحيح. ابو غالب معدل. صحيح. وابو غالب ذهب. هم صحيح. هذا لو داخل مقاولة، لو مقاولات عامة، لو ماخذ مقاولة صبغ ودا يصبغني. بابا، انت قلت له هسه قاعد بالشيخانه. لا عاد يا صديقي، ما تشوف الرجال على قد حاله. ولك لا يا بلا، هذه بس دقات ولباط شبر وياخذنا شهاده دكتوراه فخريه. ممنوع منك الله تقلد على طولي، وش مالي رباط شبر؟ شايفاني متر و25 وتقول رباط شبر والنفس فخرية، تريد تزوجني اختها حمدية؟ انت وين لقيت هاي؟ ودكتوراه وشهادة، انا الاول ابتدائي ما مقصر بعد. زين ابو غانم، هسه على الرباط افتهمناه والقاط هم افتهمناه، بس هو من قال لك كان ابتدائيه ما مخلص، شلون تريد تنطي شهاده دكتوراه فخريه؟ رجاء رجاء رجاء، انا اعترض واقدم رسالة احتجاج. رجاء عوفوا فخرية بالبيت بحالها، لا تجيبون طاري فخرية، ازعل واخلي خاطركم واقوم اروح اني هذا. بابا توقف توقف، مو فخريه زوجته، هذا شيء، خلونا نكمل شغلتنا. عيني، منو قال لك انا اسم زوجتي فخرية؟ بابا، فخرية خالتي، عمتي، جيراننا، ام صديقي. عوفوهن، عوفوا فخرية بحالها، لا تطلعوني. توقف توقف توقف، خلينا نكمل شغلتنا وبعدين. كمل ابو غانم كمل. ولك صار هي كلها صايرة دكاتره، كل من جاي صاير دكتور، ظلت على هذا الفقير هم يسوي له دكتور. زين هسه انا صرت دكتور، شلون الناس تصير دكتور؟ هاي سهلة بسيطة. هاي شنو هاي؟ إي والله انت بس نزلها على الفيس وكلها تصيح دكتور. عندي على الفيس سلام ما يسلمون، رسايل ما يدزون، تعليق ما يعطون، واذا متت على الفاتحة ما يجون. لا جماعة، ضلت علي انا المريض شهادة دكتوراه.